خليكم فيها غير نتوما بواحد راسو. تيقول لهم الحوت باقي فيهم الناس كاع 27، وحتى الناس في الحوت جمعوا لهم 20 مليار الفقراء. هذا خنشه ديال الطحين، هذا الدقيق، فين هي؟ حتى واحد ما استافد فيهم. بيضة كبيرة صعب ندويو على المستوى الرياضي. ما عندناش ملعب رياضي في الدار البيضاء. الرباط عندهم 4 الملاعب اولمبيه وملعب لعب الله. اش عندنا في الدار البيضاء؟ المسؤولين ديال كاس الخيرة ما عندهمش علينا. تندوي معاك على الشق الرياضي، الا جينا ندويو على الشق الاجتماعي حديت ولا حرج. جات من انتخابات، وحتى هاد الحكومة اللي شدات الحكم 4 سنين وفاشله، وإلا عاودت نجحت 4 سنين اخرى راه هذا راه خصنا يديك على هاد البلاد. فين ما طرقش شي باب ما كايناش الخدمة، خصك الوسيط ولا خصك الفلوس. ديما الدري دابا غنمشي معاك عاوتاني في حاجة اخرى، تندويو على الحوت. حنا عندنا الجبهور اصاحبي، عندنا 25,000 كيلومتر ديال الحوت، تياكلوا الشعب السردي 30 درهم. قول ما عندك. يلا. انا تندعو المسؤولين ديال كازا ما عندهمش غيره على مدينتهم، ندويو على كازا بوحدها. مسؤولين كازا ما عندهمش غيره ديال مدينتهم، وما تيخدموش المصلحة ديال الوطن ديالهم. واش الدار البيضاء كبيرة صعب ندويو على المستوى الرياضي. ما عندناش ملعب رياضي في الدار البيضاء. الرباط عندهم 4 الملاعب اولمبيه وملعب لعب الله 20,000 نسمه. الملاعب ديال القرب؟ لا ما تقصدش ملاعب ديال القرب، ملاعب حقيقية. محمد الخامس اللي تخسرت عليه فلوس صحيحه. اعاده ترميم مركب، نمشي معاك في هذا الصميم. اعاده مركب محمد الخامس كان اعاده الترميم ديالو. الدار البيضاء فيها 2 مليون ديال النسام، الرباط 25,000 نسام، 4 تيرانات من الطراز الرفيع. حنا اش عندنا في الدار البيضاء؟ مسؤولين ديال كاس الخيرة ما عندهمش علينا. تندوي معاك على الشق الرياضي، الا جينا ندويو على الشق الاجتماعي حديت ولا حرج. نبداو بالحوت، ندويو بالحق. تنطلب من المسؤولين ديال كازا يا ربي حنوا في هاد الناس هادو، شوفوا المصلحة ديال المواطنين ديالكم، وماشي كازا المغرب كامل، الشعب كامل هو كل عصا، حتى واحد ما قادر يدوي. علاش ما باغينش ندويو؟ عاش الملك، ما بغيناش ندويو باش نقولوا ديك اللعيبة ديال حنا بغينا انفصاليين وبغينا عاش المغرب كاملة من طنجه للكويره. شنو كتقترح انت دابا؟ تنقترح يلقاو لينا حلول وعاجله للشباب العاطل على العمل. انا تندوي معاك deuxième année في la fac، تندوي معاك deuxième année gestion commerciale، تنبيع الحوت. علاش؟ فين ما طرق شي باب ما كايناش الخدمة، خصك الوسيط ولا خصك الفلوس. ديما الدري دابا غنمشي معاك عاوتاني في حاجة اخرى، تندويو على الحوت. حنا عندنا الجبهور اصاحبي، عندنا 25,000 كيلومتر ديال الحوت، تياكلوا الشعب السردي 30 درهم. حشومه صاحبي، السردي راه 4 درهم 5 درهم في الداخلة في الكويره. كيقولوا كاينه مصاريف باش تجبد الحوت من هذا باش يوصل للمواطن. خويا الشعب ما كانش الحوت شهر 6 وشهر 7 وشهر 8، ولا ما كانش الحوت في 6 و7 و8 غياكلوا في شهر 10 وفي شهر 11 وفي شهر 12. وحنوا فينا، انا مواطن، حنوا في المواطنين، واللي تتبركوا في المناصب وتجيو تفرقوا 4000 في الانتخابات، وراه كرهتوا هذا الشعب وكل شيء حرق وكل شيء بغي، واي واحد تقول ليه فلوكه غير وغنخليوكم فيها غنشوفوا بوحدكم. وحنوا في عباد الله، غديو معاكم الشبر في القبر. عاش الملك وكاع اللي دايرين بيك اخويا لينا يلا. واخا وحق الله رئيس الحكومة غنوجهها ليه direct، ما نتخباوش اخنوش. وسمعتي كلشي بزاف اخويا، قبل ما تجي اخنوش البحر انا راه تيجيب السردين 25 20,000 فرنك، دابا راه 500 درهم، ميرنا ب 400 درهم 15 كيلو، دابا راه 1200 درهم. خويا تيقولوا البلاد تباعت، حنا ما نمشيوش في هاد التفاصيل. غندوي معاك انت اخنوش، وزير الصيد البحري، وزير الصناعة، البترول، اواه صاحبي هادشي راه ما كاينش حتى، وراه كاينين شي حوايج السي اخنوش. شنو هو السر ديال التكشكيش؟ السر انا نقول لك شنو هو السر. واش يكون كان حنا، انا ما كرهتش الشعب يدير واحد الثورة ديالاش هاد الثورة بغينا، وبغينا كاع النواب والبرلمانيين والوزراء يستقلوا والاستقاله جماعية، وهذا الحزب اللي شاد الحكومة اللهم الحياة اللهم عبد الله، ما كانش يزيدها في الساعة، كان تيزيد عنا في الساعة وحق الله، وهذا زاد عنا في كل شيء وقرنا وتندوي محروق. راحت لينا الله ربي اللي حاسبينا. وترى بنادم نقول لك واحد الكلمة صح، وبنادم ساكن شاري ساروت ب 10 المليون، عامين شاري ساروت ب 10 المليون، جاو ريبوا ليه خرج داز TGV نعطيوك 5 المليون. ترى الظلم صاحبي في هذه البلاد ليلة يلا يا ربي تخلي لنا الملك ديالنا وكاع اللي دايرين بيك اخويا. انا ما كرهتش اخويا ساعة الملك، هذا الفيديو وصلك والله اخويا لا داير. وبغينا الاستقالة الجماعية وجميع الوزراء والنواب والبرلمانيين، وراكم فاشلين فاشلين، الله يسهل عليكم. خليو جيل اخر يطلع، خليو حزب اخر ينجح، وهذاك الحزب ديال 4000 يفرقها. ورا خويا هذا الشعب يستاهل، تياخذ 4000 وتيبقاو عليه العصا. خويا واحد الفئة تتاخذ 4000 وتتبقى تاكل البوط 4 سنين، وتا تتقرب تسالي 4 سنين ويجيو يعطيوها 4000. دابا هي الانتخابات، واش تفطنوا لهذه القضية هذه في الانتخابات الجايه؟ وتاش من انتخابات؟ وتا هاد الحكومة اللي شدات الحكم 4 سنين وفاشله، وإلا عاودت نجحت 4 سنين اخرى راه هذا خاصنا يديك على هاد البلاد. الخطاب ديال الحوار اللي دار اخنوش مؤخرا في التلفزة المغربيه. تيكذب على راسو، تيقول لهم الحوز باقي فيهم الناس غير 27، وتا الناس في الحوز جمعوا لهم 20 مليار. الفقراء هذا خنشه ديال الطحين، هذا الدقيق، فين هي؟ حتى واحد ما استافد فيهم. خويا الا جيت ندوي، الا جيت ندوي غنزيد نتحرك. يا ربي توصلوا هذا الصوت وهاد الوزارة وهاد الجام وهاد العمال وهاد النواب، وراكم فاشلين اصاحبي. سيروا خليو وحدين اخرين يخدموا. ونقول لك اهم حاجه، والله كان طربت المسؤولية بالمحاسبه. واش دابا بالله عليك واحد شافر 20 مليار غنشدوه غنعطيوه عامين ديال الحبس، وتا هذا شافر التليفون حاكمين عليه ب5 سنين، تليفونه ب 10000 5 سنين، واحد شافر 20 مليار مالو 5 سنين، استئناف عامين، راه هو خرج عنده 20 مليار، واللي حصل ويمشي للحبس وما يبقاش يحكم. خويا هضره كثير. اخر رساله. خويا وهضره كثيره. في الدار البيضاء دابا. الدار البيضاء، هضره كثيرة وسكات خير، وكلكم، ما نقولش كلكم شفاره الا من رحم ربي. يا ربي تحنوا في هذا الشعب، راه غديو معاكم هشبر، والله ما غيفوتوا واحد فيكم، والله. الله يسهل. شكرا، تبارك الله عليكم. ها يا ما شرتيهاش هذه. كما هو. وحق الله. كالك. انا ما تنفكرش في انتخابات ومنصب واحد واخويا، وما تنفكروش في المناصب. هاد الطريقة وهاد التفكير كان عليا نفكر فيه واحد 15 عام، ما كانش هاد العقل اللي تندوي بيه دابا. وانا تنتمنى من هاد الكفاءات الشابه، ولاد وبنات اللي طالعين، كاينين كفاءات شابه احسن مني. انا تنبيع الحوت، عندي مستوى ثقافي، ولكن تنظن كاينين ناس اكفاء عليا، نبغي نشجعهم يخدموا احسن من هاد الشفاره اللي كاينين دابا. الله يرحم الوالدين وصلوا الصوت. نعم. سير الله يسهل عليك خويا. كشكش كما كنقولوا. خويا اش نقول لك؟ غنقول لك جوج كلمات ما قال وما دل. هذا الشيء اللي كنت نقول دابا راه قالوا هذا السيد قبل مني، يعني راه ما خلى لي ما نقول. يعني الناس خاصها تبدل من المناصب، فهمتي، ودير مناصب اخرى، واش فهمتيني؟ مناصب اخرى. يعني هاد الناس اللي شادين هاد المناصب راه ما كيستاهلوهاش بالصراحه. يعني خاصني انا نخدم، خاص هاد السيد يخدم، هذا كلشي يخدم. انا ما خدامش، اش هو نخدم ب 2000 درهم؟ اش غدير لي 2000 درهم واخا انا بوحدي؟ ها ما كافيانيش 3000 درهم، ما كافيانيش 4000 درهم، يلاه كنتعادل مع الوقت. هادشي ما كاريش، عندنا دارنا، لو كنت كاري ولا هادي راه عرفتي شنو هو، راه السلامه، ما وقع عندنا الجهد حتى شي حاجه. خاص بنادم يكون يعني كيفكر لخوه ولد الشعب، يعني ما يفكرش لشي واحد اللي هو عنده كيفكر فيه، واحد ما عندوش ما كيفكرش فيه، لا يمكن. يعني هذا الشيء اللي نقدر نقول راه قالوا السيد كامل. وشكرا لكم وشكرا على القناة الزوينة اللي كدير داك الشيء على المباشر وكتعجبني وكتقدم داك الشيء بالدارجه. تبارك الله عليكم و bon courage، والله يسهل على الجميع، ويا ربي تحن علينا وتحن على هاد الناس اللي معانا كاملين. شكرا.